وقال لكم السيد الفريق، الدولة عصابة ما سقطها، ناس ساقطين مثلكم ما سقطها، هي دولة. واذا انتم ساقطين، شوف، مع احتراماتي، ولكن مع احتراماتي للطيبين، والله خلونا نحكي، مع احتراماتي للطيبين من السنه، اذا انتم ساقطين، عندنا اهلنا الشيعة عامرين ويظلون عامرين وعلى راسكم ويدوسون على راسكم بالقندره ويجيبونكم غصبا عنكم على غلطكم. ولا تصدقون واحد سلم على داعش ومشى مع داعش وتنفس مع داعش الا اطير راسه لو ما ظل من عمري يوم. واكو ناس بعد احرص مني على هذا البلد واكثر مني او وطنيتهم اعلى، بس انتم ناس ساقطين وتظلون ساقطين وتظلون ذيوله وتظلون ما تستحون. يوم تتآمرون تجتمعون عند اخوك هذا الساقط الوسط، انتم ولا كلام. يوم تتحاجون على بيوت انه عسكري، لا في ولا كلام. اسمع اسمع. فهمت؟ وتتآمرون على البيوت وتشيلونها كلها، تفجرونها وتجون تذبحون ولد الناس وما تجيبون رجالكم، والساقطين مالكم يجون على امهاتهم تقولوا لهم اذا بكيتوا نطيح حظكم، لان هذول كفره يا زنادقة يا خنازير، وتروح تعاقد على قاعتي. يعني انت من تعاقد على قاعتي شو تفكر؟ عندك انت عندك ناس ساقطه كلها، تاريخهم تعرفوا شنو؟ تاريخهم تعرفوا شنو؟ انتم تنيشون حسن دلوله كان بطل حويجه، يكسرون الطيز وبيض عصافير طلبوا ينيشون وشوف على العين هذه. انتم ناس ساقط، من هالجماعاتكم غير الساقط، لو امه لو اخته لو هو، واكو بيهم ياخذون ثلاثه، هزوا كبس والطنطل. من هالبيكم عامر يا قواويل؟ بالقرعة لا طيح حظكم، بالقرعة لا اهدكم، ولا واحد ما اخذ منكم يا كلاب. تحسبون تفلتون، مو ذبحتوا ولدنا وقتلتوا، ما خلت لا صغير ولا كبير، وبيوتنا فجرتوا ونهبتوا مال الناس وتمسكرون. شنو موفقة وين؟ شنو موفقة؟ حاجي ليش يحكمكم؟ شنو حسن دلوله؟ شنو محمد خلايف القوة؟ شنو سد القوة؟ هم شو صاروا؟ ينعدون مع رجال ذيوله وبالمزابل يا مزابل. جاكم القصاص، تحكوا جاكم القصاص، وروحوا سولفوا وخل كل السياسيين معاكم يعبرون. احنا والشيعة ايد وحده، والا نكسر روسكم واحد واحد والا نبول عليكم يا سفله يا ساقطين. هذا حسن احمد عيسى، حسن القنه واحمد عيسى، انت مين لك يا احمد العيسى يا ولد؟ انت حسن القنه واخوك حسين الوسط. حسين الوسط كان عضو فرقه ناجم الدنيا، وهسه رجع استلم داعش وقام يشتغل معاهم.